الحمد لله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور، المتفرد بتقدير الأقدار وتصريف الأمور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أيها المؤمنون، تصرمت الأعوام عاما بعد عام، وتعاقبت الليالي والأيام، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. تبصروا واعتبروا، تأملوا وتفكروا في أعماركم وأعمالكم وحوادث زمانكم. أما تشاهدون مواقع المنايا بينكم وحلول الآفات والرزايا بكم أو بغيركم؟ أما تنظرون كيف فاز المتقون وخسر المبطلون؟ إن هذا العام قد آذن بصرم وارتحال، فيا ليت شعري على أي شيء تطوى صحائف الأعمال، على أعمال صالحة وتوبة صادقة نصوح تمحى بها الأوزار والآثام، أم على فسق وعصيان؟ التوبة أيها المؤمنون، فإنما الأعمال بالخواتيم. استدركوا ما بقي لكم من العمر بالأعمال الصالحات التي تؤنسكم في قبوركم وتبيض بها يوم القيامة وجوهكم. إن في تعاقب الليل والنهار واختلافهما عبرة وآية لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. يا عبد الله، تدبر وانظر، فأنت بين عمر قد مضى لا تدري ما الله صانع فيه، وبين عمر قد بقي لا تدري ماذا قضي عليك فيه. الجأ إلى ربك ومولاك، اسأله أن يغفر لك ويعفو عنك، وأن يجعل ما أقبلت عليه من عمرك خيرا مما أدبرت عنه. قال جل جلاله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال صلى الله عليه وسلم: واغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. والحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله.